السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكنبة البلدي بالقماش الجاكار. آه، نزلت لكم كل التفاصيل ان شاء الله في الفيديو ده. وقبل ما نبدأ ونقول بسم الله، لايك وتعليق حلو منكم علشان القناة تنتشر اكتر من كده، ونقول بسم الله ونبدأ معاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ هناخد حاجة جديدة واول مره انزلها عندي على القناه، وطلبت مني كتير قوي. بس انا والله يا جماعه هي المشكله بس في الفيديوهات، ان الواحد ما بيبقاش فيه وقت يعني عايزه انزل فيديو يفيدك بجد تطلعي منه تشتغلي على طول. محبش ان انا انزل فيديو ملهوش فايده يعني، فعشان كده بتأخر، لأن كل الحاجات دي بتحتاج تحضيرات وبتحتاج لازما أجيب الطريقة السهلة، أسهل طريقة. وببتدي أجرب كذا طريقة ونشوف ايه اللي هينفع الناس تفهمه بسرعة ولا لأ. فعشان كده بتأخر في الفيديوهات، فمتزعلوش بقى ان انا بتأخر في الفيديوهات. بس بزعل قوي ان ما بلاقيش تفاعل على الفيديو. مع ان ناس كتير يعني بتبعت لي على الواتس انا فهمت منك انا. طب يا جماعة تفعلوا عشان القناة تفيد اكتر، يعني تفيد ناس كتير. بالنسبة كان في حد بيسأل على خامات الكفرات. طبعا الخامات دي انا بوفرها، الحمد لله الحمد لله بوفرها كلها، جميع يعني اي خامة انت عايزاها في شغل الكفرات ان شاء الله بوفرها، يعني بنجيبها ان شاء الله. جاكار، قطيفة، انترلوك، كله. وانا كنت عاملة على فيديو عن الخامات اللي انا بتبقى عندي بوفرها. كمان بنوفر الاستك والسوستة وكل حاجة يعني الحمد لله. هسيب لكم اللينك بتاع الواتس اللي بنبيع فيه الخامات. تمام. آه ندخل بقى على ال الفيديو. مش هكتر في الكلام عشان ما يقولوش ده بتتكلم كتير. المهم، احنا النهاردة هناخد الكنبة البلدي. تمام. انا هعمل لكم على حاجة صغيرة كده، يعني مبسطة جدا، وهتكون يعني هتوصل لكم الفكرة. هي الكنبة البلدي بتبقى زي كده، زي الصندوق ده كده. الكنبة اهي محطوط عليها اللي هو اللي بنقول عليه منظر كنبة. شوفوا بقى انتوا بتقولوا عليه ايه، او الشلتة بتاعتها تبقى محطوطة كده نفس النظام كده. بيبقى ده اللي هي زي المرتبة القطن كده، وده الجسم بتاعها. تمام. احنا كل شغلنا مش هيبقى على دي، احنا كل شغلنا هيبقى على دي بس. خلاص تمام. طيب انا جبت لكم طريقة بسيطة جدا، وان احنا نحسب قد ايه قماش وكده. انا هياخد مني 3 متر، لان دي هتبقى بالنسبة لي 2 متر. خلاص. ان شاء الله هيبقى في فيديو ليها عاملاها على الطبيعة، بس انا هنزل لكم الفيديو ده. تمام. هعملها لكم صغيرة، وبعدين هعمل لكم الفيديو التاني وانا بقصها على الطبيعة. انا هشتغل على ده. تمام. هي بتاخد 3 متر. لو انا مقاسي اصغر هتاخد اقل، لو انا مقاسي اكبر هتاخد اكتر. طيب لو انا عندي اكتر من كنبة، كل ما بتزيد شغل الكفرات دايما، كل ما بتزيد الكمية كل ما بيزيد بيقل كمية القماش. يعني انا كل ما يكون عندي اكتر من كنبة كل ما كمية القماش عندي بتقل. تمام. انا قلت هشتغل على دي، فهناخد ايه؟ هناخد الطول والعرض، ماشي، والارتفاع. انا هقول لكم الطول والعرض بتاعها الثابت، وبيبقى ثابت، بس في طبعا اللي هو الطول ده اوقات بيتغير، بس الثابت بتبقى 2 متر. خلاص. يبقى دي كده 2 متر، ودي الثابت بتاعها بتبقى 70 سنتي. انا هاخد من القماش 80 سنتي او 85.
خلاص كده تمام. دي الثوابت بتاعتنا. الارتفاع بيبقى ثابت 20 سنتي. ممكن يبقى اقل، لا انا مش هخليه اقل، خليه على 20. لو اقل يبقى خير وبركة. ما بتبقاش اكتر من كده. طبعا انا عامله لكم يعني بقماش، بقصايص قماش. تمام. بصوا بقى، احنا هنعمل، دي هنعمل لها القرصة اللي هي من فوق كده. تمام. دي ملهاش لازمة بالنسبة لنا. دي هيبقى زي بدن او الجسم بتاعها، وهنحط عليها كده وخلاص. اهم حاجة عندي ده دي هنا كده 2 متر، هناخد لها 2 متر بالظبط. وهنا كده 70 سنتي، لا انا هزود عليها 10 سنتي، هناخدها 80 او نص عرض القماش. لو انا هعمل جاكار جاكار او انترلوك او قطيفة، نفس المقاسات. لا قماشة تانية مش بتمط، انا منزلة فيديو ليها. فيديو ليها بس بالفستونات. هنزل لكم فيديو ليها من غير فستونات. المهم، يبقى انا هاخد دي حسب مقاسها. ان مقاسها عندي 2 متر، يعني الاغلبيه بتكون 2 متر. اوقات بيبقى 2 متر ونص، 2 متر و80، حسب، بيبقى معمول عموله يعني. طب هنا 2 متر عندي، هاخدها 2 متر. طيب هنا مثلا 2 متر ونص، هاخدها 2 متر ونص كده. تمام تمام. ودي هاخدها 80 سنتي. يبقى انا عايزه قرصه طول، قرصه قد ايه؟ 2 في 80 سنتي. انا عندي اهو القماش ده. يعني بصوا، انا بديلكوا تصور للشغل بتاعنا. مش هي حاجه صغيره بس بتقرب لك المسافات. ده هنا البرسول وده هنا البرسول. ماشي. هناخد من طول القماش 2 متر. انا هقيسها عليها كده. انا عندي هنا من طول القماش 2 متر. انا دايما في الجاكار بحب اخليه يعني اخلي البرسل على البرسل. خلاص. انا هنا كده قصيتها 2 متر. اوضح لكم حاجه، انا خدت 2 متر لان ده بيمط. طيب لو انا عندي قماشه ما بتمطش، تمام، يعني مطتها قليله شويه، بزود عليها 5 سنتي 10 سنتي اللي هي خياطات. تمام تمام. انا عندي هنا 2 متر وعندي عرض القماش. في الجاكار بس اللي هنعمل كده، جاكار او قطيفة او انترلوك، نفس القص. انا هاخد نص عرض القماش. نص عرض القماش عندي 80 سنتي. يبقى انا عندي هنا ايه؟ دي 2 متر في 80 سنتي. انا هظبطها على دي عشان تبقى مظبوطة يعني. طبعا هسيب لها خياطات، والحرف الارتفاع اللي ورا، عشان كده بخليها زيادة 10 سنتي. بصوا انا كده ايه كده، دي هيبقى شكلها يا دوبك هي بالظبط. بس وهنا الزيادة بتبقى ورا كده عشان تبقى مثلا تبقى جاية عليها كده. تمام تمام. كده هنا بالظبط وهنا في زيادة. نيجي بقى على الكورنيش. احنا بناخد من الكورنيش. تمام. لو احنا هنعمله سواء يعني مصرية او قماش عادي، يعني دي مصرية عشان انا ما عنديش قماش كورنيش اللي هو الكنار. ما عنديش منه ان انا اعمل حاجة صغيرة، فانا هشتغل بالمصرية. طيب لو انا هاخد من الكورنيش اخد قد ايه؟ هناخد 2 متر.
طيب 2 متر ده زيادة؟ لأ مش زيادة. ليه؟ لإن إحنا كورنيش الكنبة بيبقى كتير أوي، يعني لازمًا تبقى منفوشة كده بيبقى شكلها حلو. طيب أخدنا 2 متر، تمام؟ ده هنا طول القماش وده هنا عرض. إحنا في العادي في الكفرات بنروح قاسمين كده ونعمل 4 شرايح. لأ دي مش هنعمل 4 شرايح، هنعمل 3 شرايح بس. هيبقى كده نقسمها ل3 شرايح. يبقى عندنا ال2 متر هنقسمها من العرض 3 شرايح، تمام؟ هنقص ال3 شرايح دول، هنقصهم هيبقى معانا 3 شرايح كل واحدة فيهم 2 متر في 60 سنتي، تمام؟ الارتفاع ده يا جماعة بيبقى 60، أوقات بيبقى 50 حسب الكنبة اللي معاكي، بس أنا بعملها في العادي 60. هتتني هتكشكشي الكلام ده، ال10 سنتي بتروح في الخياطات. خلاص. هقص 2 متر مش 2 سنتي. بصوا انا قصيت من طول القماش 2 متر، تمام؟ خلاص. هنيجي بقى من عرض القماش اللي هو من البرسل للبرسل هنقسمها ل3. نبتدي نقسمها كده ل3. التلاتة دول هيبقوا الارتفاع بتاعنا اللي هو 60 سنتي. هنقسمها كده تلاتة كده متساويين، وهنبتدي هقولها تاني. احنا كل ما نعمل كنب اكتر كل ما كمية القماش دي بتبقى اقل. خلاص احنا كده 3 شرايح هنبتدي نوصلهم ببعض كده، ماشي؟ ونوصل دي كده وكده، ده يبقى كورنيش، تمام؟ نيجي بقى للخطوة المهمة. انا هعملها زي الملاية الاستك، ان هو انا هعمل الكورنيش وبعد الكورنيش هعمل هنا ايه، اللي هو استك من تحت. يعني الاستك مش هيبقى ماسك في الكورنيش، الاستك لوحده. هعمل هنا داير ما يدور كده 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 شريحة 20 سنتي، ممكن نخليها 25. بص انا هشوف حتة اللي هي تبقى دوران كده، دوران كده بس. ثواني، انا طبعا هنا بقيس عشان انا مش عارفة المقاسات في دي، انما في الكنبة انتي طبعا عارفة المقاسات. هتاخدي هنا 80 وهنا 80 160 وهنا 2 متر، يبقى 3 متر و60. يبقى انتي هتاخدي الدوران ده 3 متر و60 في 20 سنتي. عايزة تاخديها شرايح ماشي، عايزة تاخديها حتة واحدة ماشي براحتك، بس انا هاخدها شرايح. قصدي هاخدها، بس انا هاخدها حتة واحدة كده. دي 20 اهو، وهنبتدي نقصها. ايوه. هنشتغل على المكنة. هنبدأ على المكنة. بصوا اول حاجة هعملها ان احنا هنوصل الشرايح ببعض، تمام؟ عايزة بس اعرفكم معلومة ان احنا ممكن ما نعملش التوصيل ده لو احنا معانا كذا كنبة، تمام؟ ممكن ما نعملش التوصيل ده خالص. ممكن تبقى شريحة واحدة، تمام؟ لو هي مثلا عندنا مثلا 2 و2 4 متر، ممكن تبقى شريحة 4 متر، ممكن تبقى 8 متر، حسب يعني حسب ما الكمية عندك. بس انا لو هعمل كنبة واحدة هاخد 2 متر. في ناس بتقول اقل من كده، لا انا عايزاها يبقى ليها كشكشة كتير. وبعدين الطريقة اللي بعمل بيها محتاجة تكون ليها كورنيش ياما.
نعم نعم بس يا نعم طب انا دلوقتي خلاص مش في موضوع كنت معلش عادي ما تقلقش لسه ما خلص. طبعا اللي عايز يعمل دي يديها سنجل كده ويعملها اوفر براحته يعني، بس انا بقفل حسب الامكانيات اللي عندي. تمام. انا كده عملت اللي هو الكورنيش، هنجيب بقى القرصه. خلاص. هناخد بقى، المفروض هناخد داير ما يدور كورنيش، لا انا هبتدي من اول هنا، مش هبتدي من اول الاخر، من اول هنا هبتدي الكورنيش. تمام. هنجيب هنا العدله على العدله، هنبدا كده. ركزوا كويس، العدل على العدل. طبعا ده هتتنيه كده لان انا واخداه 60 سم، هيتنى كده. خلاص تمام. انتوا بقى شطبوا وقفلوا تقفيلكم. استنى ما اقرب البتاعه دي شويه. بصوا انا واخده في الاول من غير كشكشه، بعد كده خدوا بقى يعني كسر، يعني كسرات عشان يبقى شكلها حلو، كسرات حلوه كبيره يعني. واه بقى بعد ما تعملوا الكسرات دي تروحوا كوينها، بيبقى شكلها حلو. انا عامله بمصريه، المصريه بتبقى حلوه في بالذات في الكنب البلدي، علشان لو عاوزنا نكويها ولا حاجه. بس لو انت عايزه تعملي الكورنيش اللي هو الكنار بتاع الكفرات، تمام حلو. انت كده عشان انا نسيت اقول لكم في الاول ان احنا نسيب ال10 سنتي دي، لان ال10 سنتي دي هتكون كده. تمام. هتكون مع في الظهر، ممكن نزودها نخليها 20 عادي يعني، هتكون في الظهر كده. تمام. بصوا بقى كده، بصوا هي هتكون كده اهي، كده. تمام كده. بصوا كده كنبه تمام ومية مية. بس انا بحب ايه، لا انا هثبت الدنيا اكتر، هنحط لها اللي هو الاستك ده عشان يمسكها، ما يخليهاش تروح يمين ولا شمال. بصوا اهي، ممكن نحط هنا فل، ممكن نحط اي حاجه، ممكن نحط فرنش، اللي انتوا عايزينه هيشتغل معانا. تمام. هنيجي بقى للخطوه الثانيه. المفروض عندي انا هسيب حته كده، فهفك دي بس. انا ماشيه معاكم خطوه بخطوه، حتى لو ما بنسى حاجه. لا انا ده انا نسيتها، نشتغل عليها عادي، جل من لا يسوى يا جماعه. ممكن ناكل دي في الكشكشه عادي، بس انا هقصها. هيبقى معانا ايه زي ما هو كده. وهنجيب دي، هتبقى الوش على الظهر ده، ده الظهر وده الوش، هنحط الوش عليها كده. طبعا دي هتبقى مع دي، هركب لكم الاول ده، هقفل لكم الاول دي. هنخلي هنا كده على اولها كده، ودي هتبقى متسابه زي ما هي. هركب عندي شويه. بصوا انا كده قفلتها،
دي طبعا هتكون كده، بصوا شايفين المنظر، هتكون كده. هنحط فيها استك من هنا. تمام. بصوا بقى الحته دي مهمه جدا. طبعا دي الزياده اللي هي الزياده ال10 سنتي بتاعه الظهر. بصوا هنجيبها كده الوش على الوش كده، وهنخيطها مع بعض. بصوا اهي المنظر. بصوا هتبقى ايه، متثبته. يعني انت كده هيبقى ده متثبت، ملوش دعوه بالكورنيش، حتى بالاستك مش هيبقى ليه دعوه. بصوا انا عملتها الاستك في الكورنيش، بقت تطلع من المسند. استنوا ما اعمل لكم التاني. اعمل الجنب التاني اهو. هنا اهو ادي الوش والوش. هنروح ملهوش دعوه بالكورنيش. طبعا هنقفل الكورنيش كويس ونظبطه قبل ما نركبه. هتقفلي من هنا، هتقفلي ده هتتنيه كده. تمام. وهتقفلي ده هتتنيه كده. تمام. عايزين تعملوا زي عليه زي شغل الملايات، مثلا من هنا جيبير ومن هنا جيبير، عادي شغال. بالعكس هيكون حاجه جديده. ابدعوا ونزلوا لي الصور على الفيديو في الكومنتات، ووروني الدنيا ايه معاكم. اهو بصوا بقى، بصوا بقى اهي. بصوا دي بقى طبعا هنعملها داير ما يدور. بصوا هنعملها استك هنا داير ما يدور كده. تمام. وهتبقى باستك. خلاص ده الظهر. هتتركب بقى كده. طبعا الاستك هيمسك كل ده، هيمسكها. بصوا بقى كده اهي. اهي بصوا الاستك هيمسكها داير ما يدور. طبعا هنقفل ده اوفر، ده هيتقفل اوفر على نظافه. تمام. ودي هتبقى كده اهي. تيجي بقى لما تحطيها مش هتطلع من استنى. طبعا عشان ما فيش استك، والقماشه دي اصلا ممكن تزحلق، فالاستك هيمسك الدنيا اهو. اهي كنبه دي ولا مش كنبه؟ بصوا اهي. هنيجي بقى للمساند. المساند اللي في الظهر اللي بتبقى هنا. بصوا هعمل لكم عليها حاجه. بصوا المساند اللي بتبقى كده كده بتبقى كده. عندنا بيبقى مسند مستطيل حسب المقاس، يعني حسب مقاسها. يعني مقاسها اللي هيحدد معاكي. ممكن تجيبي كسوه من الكسوه بتاعت الكنبه وتحطيها. يعني مثلا اهي، اهي كده. ومثلا دي كسوه، وهتروحي مطبقاها اتنين كده، وحاطه كده الكسوه، وتبتدي تقصيها. لو في الجاكار مش هتحطي زيادات خياطه، جاكار وانترلوك. ولو في الجاكار جاكار او انترلوك او سنبله، هتحطيها كده، مش هتزودي خياطات، وهتقصي كده وتمام، وهيبقى في استك. سواء بقى مدوره او مستطيله كده، نفس النظام اهو. بصوا هتروحوا قاصين كده على قدها. وهنا اهي، هي كده هنا اهي اهي. هنسيب زيادات للاستك والخياطه هنا. هنا في الجناب لا، هنا اهي هتسيبي زيادات استك وخياطه. تعملي كده مش بتاعي بنفس ده، لان المسامير بتبقى في مسامير جوه، في مسامير خطيره، ما مش عشان كده الافضل يا اما تجيبي يا اما اهي. يعني بصوا بيبقى فيه الحته دي. طبعا المساند بتبقى شكلها كده، المسند المستطيل بيبقى شكله كده. ادي كده اهي. وبتحطيها كده اهي. طبعا بيبقى فيه استك من تحت. حطوا استك بلاش شرايط، يعني انتوا لفوها كده استك بتمسك اكتر من الشرايط، عشان حاجتك تبقى متينه. وهتتحط كده. كنبه بلدي ولا مش كنبه بلدي؟ اهي وتمام وسهله جدا.
انا بناخد ليها 3 متر. تمام، 3 متر قماش مش جاكار او قطيفه او انترلوك. تمام، قطيفه اللي هو القطيفه الفرو، السنبله، او الجاكار السنبله. نفس الخطوات. ماشي. وبناخد لها كورنيش 2 متر مصريه، او قماش اللي هو الكنار، قماش الكورنيش بتاع الكفر. تمام. اللي عايز لينك للخامات دي كلها ان شاء الله هنزل لكم اللينك بتاع الخامات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.